سيدنا النبي، أنا بحب حضرتك قوي. الحمد لله إنك نبينا، والحمد لله إني واحد من أمتك، وده شرف ليا. وأنا عارف إن التشريف ده لا يمنع إن فيه تكليف، وعشان كده أنا عارف ومتأكد إني مقصر، وتقصيري ده والله مش قلة محبة، لكن أنا زي ما بحاول أغلب نفسي بتغلبني مرة واتنين. شيخي علمني إن حضرتك الشفا، وإن معرفتك ومعرفة صفاتك وشمائلك هي الدواء. أتمنى إن من أعمالي اللي بتعرض عليك يكون فيها حاجة ترضيك عني وتبسطك وتسعدك مني. نفسي أنال شفاعتك ورؤيتك، ويا ريت يا رب كده أكون من اللي يحظو بمجاورتك في الجنة.